السلام عليكم البنات، كي راكم؟ لاباس؟ بعد غياب طويل راني وليت مع خواتاتي، مع حباباتي. الله غالب، كي تكون ظروف الله غالب هي اللي تغيبني عليكم، بصح ما جيتش بليدي يا خاوي. جبت لكم هذا الفيديو الرائع، خفيف ظريف، دخلتها عليكم بحلاوة. ان شاء الله الله يحلي ايامكم وايامي ان شاء الله يا ربي. هنايا راني عند طاليس، منتجات طاليس، راكم شفتوها في اول فيديو، بان لك اللوكو تاعهم. ما شاء الله، منتوجات من ولاية غرداية، من كما قال لك من قلب غرداية، ما شاء الله، مخدومة كل منتجاتهم بالتمر، يعني طبيعية 100%، ما شاء الله. انا بالصدفة اكتشفت هنايا، شفتهم في الفيسبوك، شفتهم هادرين عليهم، même جازوا في النهار، جازوا في شروق، جازوا في كامل القنوات، ما شاء الله. mais منتجات تاعهم رائعة رائعة، كي تروح وتشوف بعينيك وتذوق فما تعرف الصح. ما شاء الله، الله أكبر على ولاد بلادي. الحمد لله يا ربي، كما يقولوا بدات تبان حنة يديهم. شوفوا هنا راني نوريكم كلشي، حتى التمر معمر، الشيكولا هذيك معمرة بالتمر، حتى الحلويات التقليدية، ما شاء الله ما شاء الله، حتى Ferrero Rocher هذيك الشوكولا تاع الخارج. والله لهذه اللي ذقتها عندهم بنينة على هذيك اللي نجيبوها من الخارج، ما شاء الله ما شاء الله. كل انواع، وكنت تشوفوا هذيك les cœurs هذوك الغوش على البنان. وهنا هذه الحلقومه، حلقومه التركية مخدومة هنايا في غردايه. بصح كي نقول لكم صنع بلادي fort، والله غير fort. شوف ما شاء الله، نبيع لكم بالميزان، كل شي شباب، كل شي بنين، و même l'accueil ما شاء الله، واحد الناس كي دايرين. شوفوا هنا دبس التمر، وهو من الأساسيات لأطفالنا، مليح صحي. chocolat à tartiner، الفول السوداني، العسل التمر، وكاين دبس التمر، كاين عسل التمر ودبس التمر، وكاين chocolat à tartiner مخدومة بالتمر بنينة، وفول السوداني فاني خادمينها مخلطينها مع التمر، فاني شباب صحي لوليداتنا الصباح في الخبز ويروح يقرا، ما شاء الله. وكاين هذا الديكور هنا في ليريش على هنا، يدير لك شغل هكا كي الطرف تاع الشيكولا في البير، ويشعل هكا في الليل بالضوء، واحد المنظر. وهذاك الاخر تاعهم تاع l'emballage، اللي يبغي يدي quantité كبيره. هذا فرع راه موجود en face للولاية في المركز التجاري تاع السفير. وانا اختكم bien sûr راهي في ساحة السوق. شوفوا ساحة السوق اليوم راهي زاهية ما شاء الله. شوفوا les touristes، ما كاش وين تفوت. اذا كنت تشوفوا ما قدرتش انا نطلع باش نصور من الفوق، ما قدرتش كيف نصور tellement les touristes بزاف، ما شاء الله. غردايه كاع العام كيما هكا زاهيه وناشطه، parce que ناسها ملاح. وهنا الصحافة راهي تصور هنا، راهم يديروا في لقاء je sais pas تاعش. وهنا شوفوا هذو les motos كامل تاع العمال اللي هنايا، يعني تاع صحاب القصور وصحاب الحوانيت، كامل هذو les motos تاعهم. هما يستعملوا بزاف الدراجات الناريه، يعني طوموبيلات ما existent وش بزاف، كاينين l'encombrement الغاشي. وانا قلت لكم كيما جيت طالعه نصور فوق لقيت الغاشي بزاف، ما قدرتش. معليش، خطوة اخرى ان شاء الله نرجع ونصور لاخواتي. وبقى نقول لكم غير بقاو على خير وانتهلوا في رواحكم، وفي فرصة أخرى إن شاء الله مع أخواتي نزيد نصور لكم الجو هنا في غرداء، رائع رائع. شكرا وما تنسوش الاشتراك.